سلام خويا امين، لقيت واحد الحاسوب Asus تاتا 4 جيجا في ال RAM، 1 تيرا HDD AMD، واش نتعلم فيه programmation؟ واش الا كنت تهضر لينا على هذا المعالج من هذا ال lien ديالو في جوميا كيتقار معاه؟ لا خويا، AMD مزيان في côté développement مخير، يعني الا كنتي غتمشي في هذه القضية سير فيها مزيان. غير هو هذه نصيحة للخوت، كون انك قلتي disque dur فيها 1 تيرا، شوف راه البيع والشراء تيديروا واحد القلب، ردوا البال للخوت. يعني تنقول لكم اللي بغى يشري PC، شي واحد في العائلة ديالك بغى يشري PC هذا، ردوا البال هذا. كاين واحد القلب تيديروه في ال marketing خايب بزاف، ماشي خايب، هو تيتقلبوا فيه الناس اللي ما كيعرفوش. كيجي تيدير لك اشهار ياك، تيدير لك واحد الطيره، تيدير لك واحد الطيرة كبيرة ياك، تيدير لك واحد الطيره 4 جيجا بحال كي انت داير 4 جيجا في ال RAM، 4 جيجا في ال RAM راه قليله، شكون واضحين، 4 جيجا في ال RAM تيبيع لك ال PC بثمن طالع. هو علاش يبيع لك ال PC بثمن طالع ولا وتيدير لك شي processeur حشيه، فهمتيني، ودير لك ديك 1 تيرا بايت تتبان لك. تيجي دابا السيد تيقول لك راه شفت واحد ال PC واعر صاحبي هو فيه 1 تيرا بايت، عرفتي ال disque dur فيه 1 تيرا، راه ال disque dur. شوف ملي تبغي تشري PC، الله يرحم لك الوالدين، ملي تبغي تشري PC اخر حاجة تشوف فيها هو ال disque dur، اخر حاجة، اخر حاجة، اخر حاجة هو ال disque dur. اللهم الا كنتي بغيتي غير تخزن البيانات، بغيت تستخدمو في تخزين البيانات، اخر حاجة تنشوف un PC هو ال disque dur. ملي تبغي تشري PC اول حاجة كنشوف، ماشي اخر حاجة، اول حاجة كنشوف هو ال processeur. كنشوف ال processeur هو المهم، هو القلب. واش انت دابا في بنادم اش اللي مهم في الاعضاء ديالك؟ شنو هو اللي مهم في الاعضاء ديالك؟ هو القلب. المخ حتى هو مهم صراحة، ان القلب هو المخ، ال processeur هو المخ. اش اللي مهم؟ المخ، المخ ديالك مهم هو ال processeur. خصو واش واحد اللي ذكي هو واحد مكلخ، ها هو المخ، نشبروه هو المخ. ملي تبغي تشري اهم حاجة فيك هو المخ. كاين اللي مكلخ، كاين اللي شوية، كاين هكاك. ال processeur، ال processeur هو كلشي. انت دابا تبغي يكون معاك شي واحد اللي يخدم معاك يكون ذكي ولا يكون مكلخ؟ غتبغي يكون ذكي، وهكاك ال processeur خصو يكون مجهد. ما حد ال processeur تيكون مجهد ال PC تيكون مزيان. هذا اول حاجة، خصني نشوف ال processeur يكون processeur واعر مسربي، يكون سريع. ال processeurات كذلك فيهم الجيل، كاين الاجيال، كاين دابا حنا الجيل التاسع، الجيل التاسع. دابا هذا الجيل التاسع واش هو الجيل الاول؟ لا. واش دابا بحال جدك بحالك انت دابا؟ لا، انت راه الجيل الجديد، خصك ديما هذا ال processeur. ثاني حاجة la RAM، خصنا la RAM حتى هي تكون مزيانه. علاش la RAM خاصها تكون مزيانه؟ حيت ال processeur كيخدم مع la RAM، قد ما كانت la RAM مسربيه، قد مسربيه يعني la fréquence باش كتخدم طالعه، قد ما كانت عندنا السعة كبيرة، قد ما كان الجيل ديالها جديد، قد ما ال processeur كيلقى مع من يخدم. دابا ال processeur خاصو مع من يخدم، تيلقى la RAM. la RAM هي اللي كتستوكي لنا المعلومات temporairement، هي اللي كذلك كتلعب لينا في تيتسمى l'adressage. كاين بزاف د الحوايج، ف la RAM خاصها تكون سريعة. راه يكون عندك processeur مجهد، ها انت شريتي processeur وشريتي la RAM عيانه، راه تقول شري. واش انت مثلا، المهم انا تنحاول دائما نعطي الامثلة شوية قراب باش الناس اللي ما كيفهموش يفهموني اش بغيت نقول. واش انت شاري موتور، شاري انت المرسيدس، ما عرفتش داكشي، المهم شوف شي مرسيدس ما تنفهمش في هادشي، الموتور فيها مثلا 300 عود وحطوا ليا في ال carcasse ديال بونتو، راه الموتور غيمشي وغيخلي لك ال carcasse هو هكاك، اولا غيتخنق بحال كتخنق الموتور. بحال مثلا اللي كيشري مثلا الكوغا، الكوغا شاريها الموتور فيها 1.6، 1.6، هو دابا تيشري الكوغا الموتور 1.6، واش هذيك ال carcasse، ال carcasse ديال الكوغا 4 4 غيسوقها موتور ديال 1.6 غيبقى مخنوق؟ وراه نفس المسالة، كتشري processeur مجهد ولا راه معيانه. المهم احنا شرحنا. طب شكون يوسف؟ لا هذا تصيفطوا لي في ميسنجر، هادو ال privé، ال privé ديال فيسبوك عندي، هذا ما يسمى باستخدام العلاقات الاجتماعية. لا لا شنو لا، هادو راه الناس اللي عندي في الفيسبوك personnel كيبقاو يسولوني وانا داير ال live، تيسحبوا راه جالس في المقاطعة. اشوف اخطر هاد الانواع في المجتمع هو هذا النوع، هذا النوع مستعد انه لا تقلد شي منصب في الدولة يدوز صحابو وحبابو. دابا انا داير live وعندي compte personnel في فيسبوك، الناس تيصيفطوا، كاينين الناس تيصيفطوا لي في ميسنجر زعما باش نقرا السؤال ديالو ونجاوبوا على واحد مسكين شد النوبة. اخطر انواع هما هاد الناس هاد اللي تيكون عندهم ال pouvoir تيخربوها. فرجعنا la RAM ياك، مشينا في la RAM، مشينا في ال processeur، يعني la RAM حتى هو خصها تكون. ارا. كاينه واحد الحاجة اخرى مهمه، PC portable ما كنديوش عليها، mais PC fixe كنديو عليها بزاف. ال motherboard الصاد، ال motherboard اللوحة الام، راه اللوحة الام تتلعب دور. اللوحة الام شنو هي؟ هي اللي جامعه لي هاد la RAM مع ال processeur، هي اللي جامعه la RAM مع ال processeur، اللي ملصقاهم بعضياتهم. la mort هي الطبله، هي الطبلة علاش محطوط هذاك الشيء؟ لا ملي تتكون عندنا ال motherboard مصاوبه، كاين ال motherboard مصاوبه من معادن نفيسه، راه تتكون مزيانه. ملي تتكون ال qualité building، جوده التصنيع ديالها مزيانه، راه تيكون مزيان. واش انت مثلا واحد ها هو ذكي، ها هو ذكي مسكين، ها هو ذكي، ها هو تيعقل، ولكن فهمتي مشلول ولا لا، الله يحسن العوان، المهم فيه شي حاجة فهمتي، ولا داير هكا ولا فهمتيني، ها هو ذكي ولكن عنده مشكل الدماغ مع هذا ما راكبش مزيان فهمتيني، عنده شي حاجة ماشي هي هذيك. وراه نفس في la RAM تيخص في ال PC، تيخص حتى ال motherboard تكون جوده مزيانه باش يربط لي هذاك الشيء، تيكون السرعة في التواصل. واش انت مثلا رابط مثلا البير، مثلا الماء بغيتي دوزو من نقطة A لنقطة B، واش الا دوزتيه بومبا ديال الماء كتجمع الماء وتتصيفطو كتدخل الماء، هي طلقو في ساقيه كيمشي راسو، ماشي بحال. وراه نفس هذيك المساله، كيفاش تربط ال motherboard، كيفاش تربط ال processeur مع la RAM. هادشي اللي كنشرح بهذه الطريقة مزيان مع la RAM، ياك. تبقى لنا واحد النقطة اخرى حتى هي مهمه، هي ال carte graphique. ال carte graphique، ال carte graphique اخي كذلك. المهم بزاف الناس غيركزوا في ال password اللي كندخل دابا، لكن هانيه. ال carte graphique، ال carte graphique حتى هي مهمه. ال carte graphique هي اللي كتعرض عليا البيانات، هي اللي كتعرض ليا البيانات، تدير ال processing ديال ال graphic data ديال واخ انت دابا، واش انت مثلا بحال واخ دابا مثلا هاد التليفون كيولي تيكون تيبين لك الصورة مزيان، وكاين تليفون ما تيبينش لك الصورة مزيان، ما تعطيكش التفاصيل، حتى الا درتي كاع l'écran واعرة ما كيعطيكش التفاصيل. تيخصنا شي حاجة سميتها ال carte graphique. الا انت كنتي واحد الشخص تيقلب على التفاصيل، يعني انت مثلا بغيتي تخدم شي حاجة ديال الجرافيك، تخدم شي حاجة الجرافيك، مثلا انت designer، انت خاصك التفاصيل، يعني خاصك carte graphique مزيان. انت كدير المونتاج خاصك التفاصيل. كنتي انت مثلا بغيتي تستخدم داك ال PC بغيت تفرج فيلم 4K، نعم سيدي، Netflix وداك الشيء، خاصك carte graphique، لان هي اللي غتعرض لك التفاصيل. ملي كتكون ال carte graphique عيانه ما تتعرضش لينا التفاصيل، تتكون carte graphique باهته، الصورة عيانه، داك الشيء ما زوينش، يعني بحال شي وجهو، ها هو ذكي، ها هو زوين، لا لا دابا مثلا، ولكن وجهو carte graphique ديالو عيانه. Carte graphique ها هو سيدي الوقفه، نعم سيدي، والتقلضيمه والداك، الكارت الوقفة والتقلضيمه قلنا هي ال carte mère، ونعم سيدي الذكاء هذا، ولكن وجهو هادشي اللي عطى الله، ال carte graphique ديالو عيانه، ايوا راه صافي عيان. نفس المساله، انت تكون عندنا واحد ثاني كاين ال carte graphique ديالو مزيانه، كاينه دريه مثلا ال carte graphique ديالها عيانه، وجهو كاين ما تشوف carte graphique ما. وكاين ثاني اللي عندها ال carte graphique مزيانه، كتشوف ال carte graphique اللهم بارك ما شاء الله، carte graphique عندها مزيانه، وراه نفس المسالة. اما كتبقى عندنا النقطة الاخيرة هي ال disque dur، اخر حاجة كتهتم بها هي ال disque dur، اخر حاجة كتشوف هي ال disque dur. ال disque dur تنخزنوا فيه البيانات، اي نعم كيلعب حتى هو دور في سرعة الحاسوب هذا، ولكن راه ماشي هو الدور المحوري، ماشي هو الدور المحوري. الدور المحوري عندنا في ما قلناه في ال processeur هذا. بطبيعة الحال ثاني ملي تبغي تشري ال disque dur كتشوف واش بغيتي SSD ولا HDD. اسرع انواع الاقراص الصلبة ديالها في بالك هذه اللي تبغي تشري هو ال SDD، خص يكون SDD S. الا كان HDD يعني ميكانيك، يخدم بالميكانيك، انت ما الميكانيك شوية ثقيل. حيت ثاني 1 téra ملي كتسمع 1 téra ولا 500 جيجا SDD راه ماشي HDD، راه شريتي 1 téra ولكن واش SDD غيكون غالي، HDD غيكون رخيص. المهم هذا غير كتوضيح بالنسبة للاخوان والاخوات.